العالمين. الله أكبر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع بيننا وبينهم في الخيرات إنك مجيب الدعوات إنك قاضي الحاجات. عندك في أعلى عليين واغلق على أهله في الغابرين وارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. فرس کی زین سے بے شک اتر گئے ہیں حسین. فرس کی زین سے بے شک اتر گئے ہیں حسین.
زمین ڈھونڈ رہی ہے کدھر گئے حسین، پرس کی زین سے بے شک اتر گئے حسین۔